السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد ونمروا la correction de l'exercice numéro 3. On considère la fonction f définie par f de x égale 2x carré plus 4x plus 1 sur x carré plus 2x. C'est une fonction rationnelle. هذه دالة جذرية. Polynôme sur polynôme, c'est une fonction rationnelle. La première question déterminer df. مجموعة التعريف. باش نلقى le domaine de définition هادشي كنا ديجا شفناه في السيمستر نيميرو 1. يعني كناخدو x ابارتي à l'ensemble R وغادي ندير لا كونديسيون ديالي. هنا كتشوف عندك لا فونكسيون راسيونيل يعني لو دينوميناتور خصو يكون ديفيرون دو زيرو، المقام يخالف الصفر. خصنا نعرف شنو هما لي نومبر اللي كنغومبلاسي بهم الاكس وكنلقى زيرو. يعني شنو هما الاعداد اللي كنعوض بهم الاكس باش كنلقى زيرو. باش نلقاهم يا اما ندير دلتا ونلقى لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون ولا غادي نفاكتوريزي بالاكس وغادي نلقى لي دو سوليسيون. اون بوز اكس كاري بلس 2 اكس ايكال زيرو. هنا غادي نفاكتوريزي بالاكس غتبقى اكس بلس 2 اكس ايكال زيرو او بيان اكس بلس 2 ايكال زيرو، يعني اكس ايكال موان 2. يعني في الزيرو في الموان 2 ملي كنغومبلاسي بهم الدينوميناتور المقام هو اللي كيعطيني زيرو. لاحظ ما الا عوضتي بالزيرو غادي تلقى زيرو يعني مشكل، ولا عوضتي بالموان 2 غادي تلقى مشكل. يعني دي دو اف غادي تاخد لونسومبل ار كامله صوف موان 2 اي زيرو. واش متفقين؟ يعني تاخد جميع الاعداد تعوض بهم، ما تاخدش غير موان 2 والزيرو لانهم كيشكلوا ليا مشكل. لا بغيت نكتب هاد دي اف بلي زانترفال اللي غتكون لي هي موان لانفيني موان 2 ما داخلاش لان خصني نخرج الموان 2 زيرو اونيون موان 2 زيرو. متفقين؟ اونيون زيرو بلس لانفيني. بجوج من التلاميذ ما كيعرفوش باش يحولوا من دي اف ملي كتكون مكتوبه بهذه الطريقه باش يحولوها لهذه الطريقه. غادي ناخذ هاد لا دغوات دو موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني اللي كيمثل ليا لونسومبل ار. قلنا باللي عندنا ار صوف موان 2 اي زيرو، يعني ناخذ الار كامله ما ناخذش غير الموان 2 وما ناخذش الزيرو. واش متفقين؟ ناخذ جميع الاعداد الموان 2 غادي نقز عليها ما ناخذهاش والزيرو كذلك. يعني شنو هما لي زانترفال اللي يكونوا عندنا؟ دو موان لانفيني جوسكا موان 2. كنعرفوا في موان لانفيني دائما ان انترفال اوفير ها هو. موان 2 قلنا ما خصنيش ناخذها يعني ما تدخلش، هي ان انترفال اوفير. هنا كذلك عندي من موان 2 جوسكا زيرو، موان 2 جوسكا زيرو، وفي الاخير بقى ليا دو زيرو جوسكا بلس لانفيني اللي هي هادي. واش متفقين؟ وحنا عرفنا من جاتنا. نمروا لا دوزيام كيسيون كالكولي لي ليميت سويفونت. وهاد لي ليميت هادو كيف كتشوفوا معايا اون بلس لانفيني موان لانفيني موان 2 موان 2 بلس اي زيرو موان اي زيرو بلس. هادو كيتسماو هما لي بورن دو دي دو اف، محدات دي دو اف. لي بورن شنو هما لي بورن؟ موان لانفيني موان 2 موان 2 بلس اي زيرو موان اي زيرو بلس وعندنا في الاخير بلس لانفيني. عندي 6 بورن. متفقين؟ لا كانت عندي دو زيرو جوسكا بلس لانفيني هادي هي دي دو اف غادي نحسب فين؟ في الزيرو بلس، يعني لا ليميت تكون في الزيرو بلس وتكون لا ليميت في بلس لانفيني. متفقين؟ يعني خصني نكون عارف بحال هادشي لان غادي نحتاجو في الدرس القادم. غادي نمرو نحسبو لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني هي الاولى. La fonction liée 2x carré plus 4x plus 1 sur x carré plus 2x. La fonction f, c'est une fonction rationnelle, donc on va prendre l'homonyme de plus haut degré, c'est-à-dire 2x carré sur x carré. يعني كناخد الحد اللي عنده أكبر أس اللي هو 2x carré. غادي نسامبليفي، والغلط اللي كيطيحو فيه التلاميذ ملي كياخد البويسونس ولا لو مونوم دو بلي او دوغري سور لو مونوم دو بلي او دوغري هنا كيمشي غومبلاسي. لا، خصك تسامبليفي عاد تغومبلاسي. هنا بلي كنسامبليفي بالاكس كاري شحال غتبقى؟ غادي تبقى 2. واش متفقين؟ يعني بلا ما نغومبلاسي لا بلس لانفيني لا والو. يعني اون فوا لا غومبلاسيتي هنا مشات لك الليميت. يلا كذلك هو مثال غادي نحسبوها في الموال لانفيني. غادي نلقى
ميم ريزولتا. هنا كان بالامكان ندير غير لا فالور ابسولو ونحسب في البلوس والموان لانفيني، ولكن باش ما تخربقوش غادي نكتب لكم هكذا اون ديتاي سور اكس كاري بلس 2. بما اننا عندنا ليميت في لانفيني، دائما ملي كتكون لا ليميت طون فيغ لانفيني يعني بلوس او موان لانفيني، وعندي اون فونكسيون راسيونيل داله جذريه كتاخذ لومونوم دو بلي او دوغري سور لومونوم دو بلي او دوغري، الحد اللي عنده اكبر اس للحد اللي عنده اكبر اس. وحنا لقينا لا ليميت كون x tend vers plus l'infini de f de x et la limite quand x tend vers moins l'infini de f de x لقيناهم لي دو شحال كيساويو 2. يلا نمرو دابا لا ليميت كون x tend vers moins 2 moins 2x carré plus 4x plus 1 sur x carré plus 2x. يعني اول حاجه ملي كنعطيك لا ليميت طون فيغ ان نومبر غادي تغومبلاسي شحال تلقى 2 فاكتور موان 2 كاري بلس 4 فاكتور دو موان 2 بلس 1. مي في لو دينيميناتور راه باينه شحال يعطينا، لان كنا عرفنا ملي كنا كنغومبلاسيو بالموان 2 راه كيعطينا 0، ولا غومبلاسيتي كذلك بالموان 2 غتلقى 0. موان 2 كاري اللي هي 4 بلس 2 فوا موان 2 اللي هي موان 4 بلس 4 موان 4 اللي هي 0. غادي نشوفو شحال تعطينا الفوق. موان 2 كاري اللي هي 4 4 فوا 2 8 8 موان 8 0 اللي تبقى 1 سور 0. خصنا نعرف واش 0 بلس ولا 0 موان. يعني شنو غندير؟ غادي نديرو لو طابلو دو سيني هكذا. هنا كيف كتلاحظوا معايا انا كنوضعو اكس موان لانفيني بلس لانفيني، ليكواسيون هي اكس كاري بلس 2 اكس. عرفنا بلي x carré plus 2x s'annule en moins 2 et s'annule en 0. دائما ملي كتكون عندي l'équation de deuxième degré s'annule en 2 points، يعني كتكون à l'extérieur des racines le signe de a، le signe de a positif، on a le signe de moins a اللي يكون نيجاتيف. يعني هاد لو طابلو غادي يخدم ليا في هاد لي ليميت كاملين اللي بقى، يعني ما تغيروش. كيف كتلاحظوا معايا عندي موان 2 موان موان 2 موان، يعني موان 2 à gauche moins 2 à gauche عندي le signe c'est positif، يعني يكون هنا plus، يعني 1 sur 0 plus اللي هي plus l'infini. واضح؟ دابا غادي نمشيو نشوفو لا ليميت كون x tend vers moins 2 plus بنفس الطريقة 2x carré plus 4x plus 1 sur x carré plus 2x. ملي تغومبلاسي كذلك لا غومبلاسيتي بالموان 2 الفوق تعطيك 1 والتحت تعطيك 0. خصك تعرف واش 0 بلس ولا 0 موان. غادي نجيو لموان 2، غادي نجيو لموان 2 ادغوات، لان عندي بلس نشوف موان 2 ونشوف ادغوات عندها لو سين موان، يعني تكون 1 sur 0 موان سي موان لانفيني. ولقينا لا كاتريام ليميت. دابا غادي نشوفو لا ليميت كون x tend vers 0 موان. ناخدو l'équation ولا لا فونكسيون ديالنا اللي هي 2x carré plus 4x plus 1 sur x carré plus 2x. كذلك لا غومبلاسيت بالزيرو غادي نلقى 1 في لو نيميراتور، مي في لو دينيميناتور نلقى 0. غادي نجيو كيف كتشوفوا معايا عندي ا غوش دو 0، ها هي ا غوش دو 0 لو سين موان موان لانفيني. بقات ليا لا ليميت الاخيره لا ليميت كون x tend vers 0 plus 2x carré plus 4x plus 1 sur x carré plus 2x. غادي تعطينا 1 sur 0، وغادي نجي نشوف ادروات دو 0 عندنا لو سين بلس. لا ريبونس سي بلس لانفيني. واش واضح؟ نتمنى يكون هادشي واضح ومفهوم. ونمرو يلا ونمرو لا تخوازيام كيسيون 1 مونطري كو اف اي ديريفابل سور دي دو اف. يعني خصنا نبينو بان الداله اف قابله للاشتقاق على مجموعه تعريفية. يعني كيفاش قابله للاشتقاق على مجموعه تعريفية؟ خصنا نعرف بان لي فراكسيون راسيونيل، يعني هادي سي اون فراكسيون راسيونيل، les fractions rationnelles sont toujours dérivables sur leur domaine de définition. يعني فوقاش ما كانت عندك اون فراكسيون راسيونيل كيف كتشوفوا معايا هنايا، فانها ديريفابل سور سون دومين دو ديفينيسيون. واش متفقين؟ هادشي اللي غادي نكتبو هنايا اف اي اون fraction
rationnelle دالة جذرية fraction rationnelle donc f est dérivable sur df. واش متفقين؟ يعني ان فوا تكون عندك ان فونكسيون راسيونيل هادي سيت اون بروبريتي خاصيه، يعني ان فوا تكون عندك ان فونكسيون راسيونيل وطلبت منك باش تعطيني لو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون ديريفي، حيت هادي راه هي لو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون ديريفي راه تيكونوا لي ميم، يعني لا فونكسيون اف اي لا فونكسيون اف بريم تيكون عندهم لو ميم دومين دو ديفينيسيون. واش متفقين؟ يعني f puisque f est une fraction rationnelle donc f est dérivable sur df بكل بساطة. يلا ننتقلوا لا كيسيون بي calculer f prime de x pour tout x appartient de 2f. قلنا أول حاجة x appartient de 2f نحسبوا f prime de x شنو تكون؟ عندنا لا فونكسيون ديالنا c'est une fonction rationnelle غادي نكتبوها هنايا اللي هي 2x carré plus 4x plus 1 sur x carré plus 2x. وبحال هاد لي فونكسيون كنا ديجا خرجناهم في التمرين السابق. هنا كيف كتلاحظوا معايا بلي غادي نابليكي هاد الخاصيه هادي اللي هي u sur v بريم هي u بريم v moins v بريم u sur v carré. واضح؟ اللي تكون هي 2x carré plus 4x plus 1 prime fois x carré plus 2x بلا بريم وندير موان وناخد x carré plus 2x prime fois 2x carré plus 4x plus 1 sur le dénominateur وندير له au carré sur x carré plus 2x carré. متفقين؟ دابا غادي نبداو 2x carré plus 4x plus 1 لا ديريفي ديالها عرفنا بان x carré اللي كتعطينا 2x مع هاد 2 اللي هي 4x plus 4x لا ديريفي ديالها اللي هي 4 plus 1 اللي هي 0. هادي بالضروره نديرها اونتر بارونتيز فوا x carré plus 2x كيف كتلاحظوا معايا ما فيها لا ديريفي لا والو نكتبها كيف ما هي. لا ديريفي ديال x carré اللي هي 2x ديال 2x اللي هي 2 هادشي كنا ديجا شفنا في لو كور. اللي ما شافش هادشي يرجع يشوف بالضروره خصو يكون حافظ هاد القواعد. plus 4x plus 1 le tout sur x carré plus 2x le tout au carré. شحال تعطينا؟ لاحظ معايا غادي نديفلوبي 4x à la puissance 3 8x carré 4x carré plus 8x. واضحة؟ دابا غادي ندوز لهادي موان هاد الموان ندخلها هنا وندخلها هنا صافي موان 2x فوا 2x كاري اللي هي موان 4x على بويسونس 3 موان 2x فوا 4x موان 8x كاري موان 2x فوا موان فوا 1 اللي هي موان 2x. ها هي موان فوا 2x اللي هي موان 2x فوا 1 موان 2x. دابا رجع لموان 2 فوا 2x كاري اللي هي موان 4x كاري موان فوا 2 فوا 4x اللي هي موان 2 فوا 4x اللي هي موان 8x. موان 2 فوا 1 سي موان 2. ركزوا مزيان هنا في الحساب. sur x carré plus 2x le tout au carré. غادي نسامبليفي 4x على بويسونس 3 وهنا كيف كتشوفوا معايا موان 4x على بويسونس 3 عندي كذلك بلس 8x كاري وهنا موان 8x كاري بلس 4x كاري هنا موان 4x كاري شحال تبقى 8x مع موان 8x نشوفوا تبقى موان 2x موان 2 موان 2x موان 2 sur x carré plus 2x le tout au carré. يعني هذه f بريم دو x. واش متفقين؟ حنا لقيناها. دابا بطبيعة الحال غادي يقول لك خصك تعطينا
لي فارياسيون، يعني كانوا بامكانهم يسولونا هنا من بعد غادي يقول لك ديتيرميني لو سين دو اف بريم دو اكس، الاشاره ديال اف بريم دو اكس، لان لو سين دو اف بريم دو اكس هو اللي كيعطينا لي فارياسيون. قلت لكم في لو كور لا كانت اف بريم دو اكس بوزيتيف هذا كيعني بان الاف راها كرواسونت، ولا كانت الاف بريم نيجاتيف هذا كيعني بان الاف ديكرواسونت. واش متفقين؟ دابا خصنا نعرف واش الاف بريم واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. لو دينيميناتور كيف كتشوفوا معايا راه بوزيتيف، مي لو نيميراتور هو اللي فيه الشك. شنو خصني ندير؟ لو طابلو تسيني موان 2 اكس موان 2 ناخدو هنا اكس موان 2 اكس موان 2 سانيول اون موان 1، ولكن غنوضح لكم ندير 2 سور موان 2 اللي هي موان 1، يعني موان 2 اكس موان 2 سانيول اون موان 1، ها هي موان موان لانفيني بلس لانفيني هكذا. عارفين باللي ا دغوات دو لا سوليسيون لو سين دو ا، لو سين دو ا اللي هي موان 2 يعني هنا موان وهنا بلس. de moins 1 jusqu'à plus l'infini moins 2x moins 2 négatif, et de moins l'infini jusqu'à moins 1 moins 2x moins 2 c'est positif. واش متفقين؟ يعني باينه شنو هي الاشاره ديال لو نيميراتور. غادي نعرف دابا كيفاش غادي ندير لو طابلو دو فارياسيون. الاكس هنا اف بريم دو اكس وهنا اف دو اكس. هنا كنوضعو لو دومين دو ديفينيسيون، عرفناه de moins l'infini jusqu'à plus l'infini sauf moins 2 et 0، يعني خصني نخرج لو موان 2 et 0 بهاد الشكلة هادي. عرفنا بلي الاف بريم او بيان لو نيميراتور هو اللي كيعطينا لو سين دو اف بريم، حيت لا كان لو نيميراتور نيجاتيف فإن اف بريم تكون نيجاتيف، ولا كان لو نيميراتور بوزيتيف فإن اف بريم بوزيتيف. لا كان البسط موجب فإن كلشي موجب، لا كان البسط سالب راه كلشي سالب. عرفنا بأن البسط موجب من موان لانفيني حتى لموان زان، يعني فين كاينه موان زان؟ ها هي الموان زان. متفقين؟ وانا لا غومبلاسيت بالموان زان كتعطينا زيرو، يعني اف بريم دو موان زان اللي هي زيرو. واش متفقين؟ يعني من موان زان حتى لبلوس لانفيني راه نيجاتيف، الاف بريم كندوي على الاف بريم راه نيجاتيف، ومن موان زان حتى ومن موان لانفيني حتى لموان زان اف بريم دو اكس اي بوزيتيف. متفقين؟ يعني اون فوا تشوف اف بريم sur un intervalle positif, donc f est croissante sur cet intervalle. متفقين؟ هنا كذلك غادي تكون croissante، هنا décroissante وهنا décroissante. وما ننساش لي ليميت، كنا لقينا لا ليميت او موان لانفيني اي اون بلس لانفيني 2، لقينا لا ليميت موان 2 موان يعني على اليسار اللي هي بلس لانفيني، و موان 2 بلس لقيناها اللي هي موان لانفيني. باش نعطيكم واحد النصيحة، راه ما يمكنش السهم يكون طالع للفوق ودير هنا موان لانفيني. لا كان السهم طالع للفوق غادي يكون بلس لانفيني، والعكس صحيح. لا كان السهم عندي هنا لتحت بحال دابا هنايا ما يمكنلياش ندير بلس لانفيني، حيت لا كانت عندي الاجابه في الليميت اللي هي بلس لانفيني غادي نعرف يا اما لي فارياسيون اللي عندي خاطئين ولا غادي يكونوا عندي الليميت اللي عندي خاطئين. واش متفقين؟ دابا انا 100% شنو يكون موان لانفيني ولا بلس لانفيني؟ غادي تكون موان لانفيني. وهنا شنو تكون بلس لانفيني ولا موان لانفيني؟ بلس لانفيني. ما يمكنش تكون الفوق وتقول لي موان لانفيني. وهذا هو لو طابلو دو فارياسيون. هنا يكفي نحسب اف دو موان زان، يعني هنا نحسبو اف ديال موان زان، لان موان زان راه داخله في لو دومين دو ديفينيسيون، يعني بامكاني نحسب ليماج ديالها. باك نكونوا سالينا ليكزيرس نيميرو 3. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم، واللي يعودوا هاد التمرين. هادو من التمارين اللي كنسميو تمارين تيبيك، يعني خصكم تخدموا عليهم بزاف، وعندنا اي تمرين كيشبه لهذا خصك تخدمو. داكشي اللي كنا درنا قبل تيكون جزء من الاسئله اللي تيكونوا في هذا التمرين هذا. متفقين؟ حتى نتلاقاو في فيديو اخر اللي نشوفوا فيه لا كوريكسيون دو ليكزيرسيس نيميرو 4. متفقين؟ يلا تهلاو في راسكم، مع السلامه.